وعلمه البيان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا رسوله صلى الله عليه وعلى كثيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. أما بعد، يا أيها الإخوان، أوصيكم اليوم عيد الفطر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. يلبسون ثيابكم جديدا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم عيد الفطر وقفت الملائكة على أبواب الطرق فنادوا اغدوا يا معشر المسلمين إلى رب كريم يمن بالخير ثم يسب عليه الجزيل. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. لقد أمرتم بقيام الليل فقمتم، وأمرتم بصيام النهار فصمتم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. وأطعمتم ربكم فاقبضوا جوائزكم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. إذا صلوا فنادى منادي: ألا إن ربكم قد غفر لكم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر لله الحمد. ألا إن ربكم قد ارجعوا راشدين إلى رحالكم فاقبضوا جوائزكم. يسمى ذلك اليوم في السماء يوم جائزة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج إلى المصلى حتى يطعم. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم العيد خالف الطريق. وقد قال الله تعالى في كلامه المجيد فيه القرآن: هدى للناس بينة من الهدى والفرقان. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أدى بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. بارك الله لنا لكم في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ومخاطبا نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله ولله الحمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد خصوصا أمين المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق بن أبي قحافة رضي الله تعالى عنه وعلى الفارق بين الباطل والصواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد وعلى خاتم المصطفى صاحب الإنقاذ عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد وعلى علم المسلمين أسد الله الغالب قتل المصطفى علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد وعلى أزواج مطهرة من النبوة وعلى بدات رسول سيدة نساء الجنة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد وعلى ولدي سيدي شبان الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد وعلى تمام العشرة المبشرات والتابعين من تابعوا أجمعين اللهم انصر المسلمين فلسطين اللهم ارحم المسلمين فلسطين اللهم احفظ المسلمين فلسطين اللهم اهلك يهودي والنصارى اللهم اهلك يهودي اللهم اخرج من فلسطين والنصارى اللهم دمر ديارهم وخرب بلادهم اللهم دمر ديارهم وخرب بلادهم اللهم انصر المسلمين من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم وخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله اذكروا الله يعزكم ولا ذكر الله تعالى أعلى عز وجل وأتم وأكبر سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عليك صلوات الله يا رسول الله يا حبيب الله نبي امترے یتیم بنایا সোনার আসতে পারছে অন্য বাইরে আসতে পারে নাই ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما إجيوباي أبيامر مروني একা একা কেমনে থাকব কবরে একা একা কেমনে থাকব কবরে সাথী নেই রে সাথী নেই রে গইবারে একা একা কেমনে থাকব
বারাকাতুহু। সবাইকে ঈদ মোবারক।